ما تسمى ب 62 كانوا موجودين في غار الملح. فجأة عندما رقي الباجي قايد السبسي وزير الداخلية في غرة أكتوبر 1965 قرر نقل مجموعة المؤامرة إلى داموس، كان معد خزن السلاح موجود فرنسيس. في برج الرومي. كانوا الفرنسيس ما يستعملوش للآدميين، يستعملوه لخزن السلاح. حوله هو إلى حبس. هو كان وزير داخلية وقتها. تعرف ايش كان يعمل الناس هذوما؟ كان يربطهم بالسلاسل في القبو، موثوقين بالاشهر، السلسله ما تنحاش، ياكل بيد بركه والسلسله نتاعو مربوطه. تعرف ان الناس هذه حشاك، وعفوا على الناس تسمع، كانت تقضي حاجتها البشريه على بعضها. كان وصف دقيق. سليم الحمادي اخو رشاد التونسي اللي تكتب في جريده المغرب ومعروفه، صحفيه معروفه، سليم الحمادي اللي مات منذ 4 سنوات في بمرض السرطان، يتحدث كيفاش انهم كانوا يقضوا في حاجاتهم البشريه على بعضهم، وكانت تفيض الامور، الحاجه البشريه كانت تفيض من بعضهم الى بعض. حتى انا عز الدين الشريف اللي مات في عمليه قرصه في منين معروفه قصته، كان يقضي الحاجه البشريه بيديه. هذا كان يتم في سجون تونس. على الشباب الجديد ان يعرف الشيء هذايا. الباجي قايد السبسي كان مدير امن ثم وزير داخليه، هو الذي اذن بنقل الناس هذه وحطها في غياب قبو موجود في برج الرومي. كيفاش تحبنا نسقطوا على الشيء هذا؟ هو الذي امر لهنا استاذ. معناتها استنتاجات. لا شنو